السلام عليكم متتبعين، كي لاباس عليكم؟ ان شاء الله تشوفوا معايا في هذه الحلقة كيفاش تحيدوا الصبغه من ايديكم. طبعا ديال الصبغه لصقت لكم في الايدين ديالكم، كيفاش تحيدوها بالزيت البلدية او الزيت الرومية. ندير دابا الزيت لايديك وبقى تحك مزيان، عمر ايديك مزيان. شوفوا الطريقة كيفاش. صافي كتبقاو تحكوا في ايديكم هكا حتى كيسخنوا هذاك الزيت، كيزمط على الصبغه وكتقلع. هبطوا يديك لتحت باش يبانوا، بقى تحك مزيان. شو تبارك الله، ها هي تقلعات، ها هي تقلعات الصباغه. شفتوا معايا؟ ها هي تقلعات، شوفوا كي ولات سبحان الله. راه الزيت ما يخليش الصبغه لاصقه في الايدين. هذه الصبغه ديال اللي كتصبغوا بها الدفاف و بحال هاد اللي كتصبغوا بها الدفاف وداك الشيء. هذا هو النوع ديال الصباغه، هاد النوعية. اي نوع تاع الصباغه كتقلعو. شفتوا معايا؟ ها راه ما بقاتش. كاين اللي كيبقى يغسل فيها بشي مادة اخرى، هي الماء. اي هاد الصبغه كتغسل غير بالزيت، الزيت البلدية او الرومية كي قلت لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.